او عندك شبير تمشوا باوامره او ذيل وما عاجبتك صفحتي وما عاجبتك منشوراتي، توكل بالله واطلع. واذا تدافع عن ذول السياسيين الخونة الجبناء لا تهبل علي بالصفحه وتتجاوز وتغلط. خلنا اوصل لك رسالة من عندي انا اتحمل مسؤوليتها حميد العري. قسما برب الكعبة، شوف هاي حكوماتك من 2003 لحد الان، من 2003 لهسه، كل واحد اكل حقه وحق اطفالي. انا مو مثلك جبان، اظل اطالب بحقي لاخر نفس، الطلقة منه واموت. شك واحد تصير بيه كارثة، يموت، ينهتك عرضه فقط من السياسيين، يموت، ينطرد، يستقيل، ينهتك عرضه، يطقه مرض خبيث، اول الشامتين انا. واقسم لك بكل حرف انسطر بالقران، ذول السياسيين الحاكمين العراق من 2003 لحد الان لحمهم مو حرام، لحمهم اذا يصح لي وعندي قدره اكله اكل، دمهم اشربه، ولكن مدمرينا دمار. اخر شيء انا جهال عندي اثنين بطلتهم من المدارس، شوارعك هاي اليوم الخيسه 7 ايام ما تطلع من الباب، مدرسه عندك، مستشفى الشيب ابيك، لما تتجاوز وتغلط. اذا عندك ذيل تاج راس ولوقي وذيل الغير دولة وتتهجم على ابن بلدك اللي هو تاج راسك وراس ابيك، اطلع من الصفحة، شوف لك صفحة مال ذيول ونام بيها. يدافع يا اخي، يكتلك يدافع. شنو المستفادة؟ شنو اللي اعطوك اياه؟ امين، دراسة، صحة، جو تشتم لك هواء نقي، مية تسبح بيها، تتسبح خيشتك هاي المعفنه. شنو ولك انت؟ كمية ينطونك علف مال المطي ما ياكله وانت جاي تاكله. جبان نذل.